ولكم شكوت إليك منك وأدمعي تجري ولكن ما استثارت أدمعك. خصمت كل الناس كي ترضى وكم بعثرت عمري في هواك لأجمعك، وشقيت في صمت لأمنحك الهنا من غير من، وانخفضت لأرفعك، وسهرت ملتاعا لتنعم بالكرى، وظمئت كي تروى وترحم مولعك، وتركت روحي في يمينك شعلة وضاءة علي أذيب تمنعك. سافرت نحوك باحثا عن مهجتي من أضلعي طارت لتسكن أضلعك. أعيش دونك؟ من سيطفئ لوعتي؟ لبارك الرحمن في من ضيعك. يا سيدي جفت حدائق بهجتي، فمتى ستجري في ثراها منبعك؟ الحب ميقات القلوب سكنته متبتلا حتى أراك وأسمعك.